أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام.
يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا فتاح يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح
يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا فتاح يا ذا الجلال والإكرام يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله
الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد